اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. دعا when entering the house. Recite. گھر میں داخل ہونے کی دعا. اللہم انی اسألک خیر المولج وخیر المخرج بسم اللہ ولجنا وبسم اللہ خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا اللهم إني أسألك خير المولج وخير المخرج بسم الله ولجنا وبسم الله خرجنا وعلى الله ربنا توكلنا